اهل الانبار كانوا دائما يحجون على ابو جنة، يا ابو جنة انت قاعد تفوز كل المحافظات، ليش ما قاعد تفوزنا؟ فابو جنة ما عوضكم مثلا بسيارة عادية، بايفون. ابو جنة عوضكم بسيارة تاهو احدث موديل، سعرها اكثر من 150 مليون دينار. قول له مبروك. بس قبل لا ابدا، اتمنى منكم بس المتابعه، ما تاخذ منكم ثانية واحدة بس، وهذا الشيء يفرحني ويخليني اعرف انه هذا المحتوى قاعد يعجبكم. اتمنى بس المتابعة وبس. ابو جنة ماكو محافظة بالعراق ما فوزها من فلوس وهدايا وسيارات، حتى بالانبار فوزهم بكل شيء الا السيارة ما قاعد حظهم بيها. فهم طلعوا وقالوا ابو جنة ما يحبنا، خلاص ابو جنة ما يحبنا وما جاب لنا السيارة. فسبحان الله، البارحة شاب من الرمادي والله فتح ال For You ولقى بيها اسم ابو جنة، فمعناها ربح تاهو. فخابر ابو جنة، والله ابو جنة قال له خلاص انت ربحت تاهو، معناها ابو جنة يحبكم. مع ابو جنة ما عنده شيء ويا اي محافظة، بس هي سبحان الله حظكم ما قعد وياكم. فالف مبروك يا حبيبي التاهو، وتستاهل كل خير، ويا رب يا رب الله يجفيك شرها.